اخ ايمن ياخد شقه وارخص وفيها مرافق وفيها اسفلت. واخد بالك؟ ما تيجي نعمل كراسه، انا قلت نعمل كده، نكتب كراسه ايه؟ انت هتديني المتر كام؟ بالمقلوب، يعني مش كراسه، انت متر السكن، وعشان نخلص نص تشطيب عشان ما يقولش ده حط سيراميك حلو وسيراميك ايه؟ ده اللي بيحصل وحش، واخد بالك؟ فخليها نص تشطيب اللي هو يعني الماسوره والخشبه والبتاع. وفيها طرق وفيها الصرف مربوط والميه مربوط.